كلنا طبعا تابعنا مشكلة كابتن أحمد حجازي والكابتن حسام حسن. طبعا مشكلة، يعني ما كناش نحب إن حاجة زي كده تحصل في منتخب مصر طبعا، لأن منتخب مصر يعني حاجة كبيرة وما ينفعش يحصل فيه حاجات زي كده بصراحة. يعني بأمانة ربنا حاجة بجد. يعني أنا والله لما شفت الموضوع دوت، أنا لاحظت في الماتش بصراحة، بس بعد الماتش عرفت. يعني أنا لاحظت الكلام ده في الماتش، ولاحظت إن أحمد حجازي كان قاعد متضايق، لكن بعد الماتش انا عرفت الموضوع. وعرفت بقى لما كمان احمد حجازي، كابتن احمد حجازي، لما نزل البيان بتاعه، عرفت بقى الموضوع كله. وانا شايف بصراحة ان احمد حجازي معاه حق بصراحة. يعني ان يتقال ان المدير الفني المساعد كابتن طارق، كابتن طارق سليمان، يقول يقول للكابتن حسام نزل احمد حجازي عشان دي اخر. كان بيقول له لا، كان بيقول له خلاص احنا جبنا 3 اجوان، فنزل كابتن احمد حجازي، نزل احمد حجازي. فطبعا كلمة زي دي لا، كلمة صعبة، كلمة مش حلوة، وكلمة ما تتقالش. يعني بصراحة كابتن احمد حجازي معاه حق بصراحة، يزعل، ليه حق يزعل طبعا. كلمة وحشة قوي، يعني كلمة مش حلوة ان يتقال. كأنه بالظبط زي ما بيقولوا كده، زي ما كنا زمان كده لما بنشوف عيل صغير خده طيشة يعني. فلا بجد لا، كلمة وحشة، كلمة مش حلوة. ويعني حاجة بجد يعني المفروض ما تحصلش. انت انت في منتخب مصر، انت واخد لعيبة دولية. يعني ازاي المدرب المساعد يقول كلمة زي دي اصلا على اي لعيب؟ والله مش على احمد حجازي بس. يعني انت واخد لعيبة دولية. طب لو عيل صغير مثلا واخده، يعني كلمة هتجرحه، يعني كلمة مش حلوة. يعني ايه جايبين 3 اجوان خلاص نزله؟ ما ينفعش الكلام ده. انت شايف من الاول يا كابتن حسام ان هو ملوش دور، خلاص ما تاخدوش. يعني ما تاخدوش خلاص. فدوت الكلام المفروض يحصل. طالما هو ملوش دور خلاص ما تاخدوش، لكن هتاخده كده في قلبعة، ما ينفعش. وكابتن احمد حجازي فعلا ليه حق يزعل بصراحة. يعني جملة مش حلوة، يعني جملة مش حلوة، ومشكلة، وعملت مشكلة وحاجة ملهاش لازمة يعني. يعني حاجة بصراحة ملهاش لازمة ان هي تحصل في منتخب مصر. واحنا كمان يعني مقبلين على بطولات مهمة، مقبلين على تصفيات مهمة وكاس عالم. فما ينفعش حاجات زي كده، حاجات صغيرة زي كده تحصل وتعمل مشاكل. بس ده كان رأيي في مشكلة كابتن أحمد حجازي والكابتن حسام حسن. سلام.